كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحه كلشي بخير؟ كنتمنى تكون اموركم بخير وعلى خير وانتم تتفرجوا في هذا الفيديو وتكونوا كما ديما ناشطين ضاحكين. المهم اليوم غندخلوا للكوزينه عاوتاني وغنشارك معكم واحد كاسكروط اللي انا والدراري، المهم ولا جا عندنا شي حد مرحبا به. صافي هادشي اللي كاين. غنبدا في الاول بالكيكه اللي هي غنصايبها بالحامض. المهم تكون كلها حامض، هي فيها الحامض والكريمه اللي غنصايب فيها الحامض، ومن بعد غنصايب واحد الكريب. وهانتوما معايا غنبداو ان شاء الله بالمقادير والتحضير وانتوما معايا البنات. بسم الله على بركه الله غنبداو ان شاء الله. عندي فيها 3 البيضات. المهم كيكه هي عاديه، ولكن شنو اللي زايد فيها هي انني غنخدمها كامله بالحامض والكريمه فيها الحامض. المهم 3 البيضات ها هما. انا هاد البيض ما كانش عندي في الثلاجه، وكان عندي خارج هكا مخليه على ود باش نصايب به هاد الكيك هذا. عندي قشوره الحامض حكيتهم هكا، 3 الخمارات، كاس ديال العنبه. هذا راه ماشي كاس العنبه، المهم كبيت فيه هذا كاس العنبه ديال اللبن. غتقولوا لي اللبن في الكيكه، المهم تيجي زوين بزاف، تيجي واحد المذاق عاطيه زوين بزاف. المهم كاس ديال سنيده البنات، وعندي كاس ديال الزيت ما عامرش، خاصو واحد شويه وعادي عمر. الدقيقه البنات انا غناخذ على حسب الخليط كل واحد. المهم انا تتهز لي 2 كيسان ونص، وانا غنشوف شنو غندير فيها دابا. وقبصه ديال الملحه لابد هكا. انا غنبدا بالبيض ديالي بسم الله. صافي انا غندير فيه هاد الخليط هذا. انا غنديرها في الفران وهانتوما معايا البنات. انا درت دابا الكيكه عندي في الفران. دابا غنرجعوا للكريب. المهم الكريب عندي 3 البيضات ها هما، 3 البيضات، 2 معالق اللي تيبغي الحلاوه يزيد كتر، 2 معالق ديال السكر، نص كاس ماشي بزاف ما عامرش، نص كاس ماشي واصلت لهذا شويه خصو باش يكون نص كاس. المهم هكا نص لتر الحليب، زلافه ما عامراش ديال الدقيق. هادشي اللي عندي. دابا ملي غنخلطو غنخليه يرتاح شويه، ملي غنبغي نفرق النص غنصايبو بالفيرميسيل ديال الشوكولا، والنص غنصايبو بالبنان والعسل هكا. انا غنخلط البنات وهانتوما معايا. صافي البنات ها هو دابا غنخليه يرتاح شويه. انا ما هزش ليا السيترو كامل، باقي منه تقريبا شي نص كاس اللي مازال. صافي انا غندير هذا يرتاح وانا معاكم البنات. دابا غندوز للكريمه ديال ديك الكيك اللي حضرت. عندي كاس ديال العنبات الحامض، هذاك الحامض اللي حكيت درت في الكيكه هو عصرته درتو هنا. انا ما بقاش ليا سنيده سالات ما فيا ما نخرج عاد نمشي عند الحانوت. اللهم هزيت هكا واحد 2 مرصوات هكا غنديرهم في هذا الحامض وغنخليهم يغلاو، وغندوز نطرب 3 البيضات. المهم عندي هنايا 3 كاس ديال الحامض، تقريبا شي 3 المعالق ديال سنيده، 3 البيضات، معلقه كبيره ديال النشا، 3 المعالق ديال الزبده. انا البنات عندي غير الزبده العاديه، ما عنديش الزبده الاخرى. المهم الموجود تنديرو به وصافي، ما يمكنش لينا نكلفوا على راسنا ونخرجوا عاد حوايجنا اللي كاينه في الثلاجه واللي موجود غنخدموا به. دابا ملي غيغلى هاد الحامض وهانتوما دابا البنات غنطرب دوك 3 البيضات.
انا غنضربهم وانتم معايا. البنات خديت هذاك السيرو ديال السكر والحامض وغنبقى نخوي على البيض شويه بشويه. يا ربي يا ربي باش ما يطيبش هذاك البيض. غنبقى نحرك بحال هكا مزيان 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 مزيان. غنبقى نحرك هكا. صافي الحمد لله راه ما تكورش ليا البيض، ما طابش هكا. دابا البنات غنرجعوا المازال يطيب. غنخويه هكا في كاسرونه وغنخوي عليه ديك النشا وانا تنحرك هكا. غنبقى نحرك البنات، هما اللي عقدها نتوما معايا. البنات راه تنبقاو نحركو هكا، ما تنحبسوش من التحراك باش ما تلصقش لينا ديك العجينه، سمحوا لي هذيك لاصوص في الكاسرونه. تنبقاو نحركو هكا وتردوا لها البال وتنكونوا ناقصين على البوطه. صافي البنات، ها هي الكريمه ديالي تعقدات هكا. دابا غنزيد هذيك الزبده هكا عليها وهي باقا سخونه. دابا غنقربها مزيان حتى تطلق كامل ديك الكريمه وهانتوما معايا. البنات دابا غندوز للكريب. انا فرقته على جوج، قسمته على جوج هكا. هذا غنزيد فيه الفيرميسيل ديال الشوكولا، وهذا بغاتو ايه بالبنان. انا غنشوف دابا غندير هكا معلقه كبيره ديال الشوكولا هكا، وغنبدا دابا نخبز. ها هي البنات كي تتجي، شتي. المهم نتوما عارفين البنات تيحماقوا، الوليدات تيحماقوا على الشوكولا هكا. المهم تحاولي ها هي هي اللي غتصايب تما. انا غادا ندهنهم مازال غير بدانير. ها هي دابا اللي تتفيني. البنات هذاك الكريب اللي كان مازال النص ديالو، انا قطعت البنان طريفات صغار وغنزيدهم عليه. البنات ها هو الكيك ديالي، ها هو خرجته، ها هو كي تيجي. عرفتي خفيف خفيف بزاف. هذا هو السر ديال اللبن، الكيك تيجي خفيف بزاف كاع، وريحه الحامض عاطيه فنه. المهم هذا الكريب مازال انا تنخبزو ديال الشوكولا. البنات دابا غندير داك النص اللي درت بالبنان، هو هذا. هذا راه جات ايه وقلبات ليا كلشي، قالت ما بغاتوش بالعسل، غديروا بهاد التوت. هي باش اليوم راه هي اللي كتصايب. ها هي باهيه، ها هي ايه هي اللي تتفيني لكم اليوم. شتي ها هما، قولي لهم لاباس، قولي لهم لاباس. ها ما بغاش تهضر خايبه. انا غنكمل وهانتوما معايا.
صافي البنات ساليت داك الكريم. انا غنرجع دابا الكيكه غنفينيها. المهم انا خديت داك القشور الحامض اللي كنت عصرت ودرت به الكريمه، هو اللي درت فيه شويه ديال السكر ودرتو سيرو طيبته في الماء عفوا في الحامض ودوك القشور وشويه الماء والسكر. المهم الحامض والسكر والماء باش ولا ليا بحال هكا سيرو، هو باش غنسقي هاد الكيكه من هنا. المهم هاد الكيكه اليوم حامض 100%. شكون اللي فينا ما تيبغيش مذاق الحامض؟ الحامض في الكيك تيجي رائع، تيجي زوين بزاف، ماشي غير في الكيك، اي حاجه. انا غنستمر بحال هكا وها نتوما معايا. تبارك الله تبارك الله. دابا البنات غنخوي الكريمه، انا درتها بحال هكا بالكاكاو. المهم كل واحد يديرها باش بغا. دابا غندير هاد الكريمه هذه هنا. المهم انا غنكمل البنات وها نتوما معايا. البنات هذا هو الكاسكروط ديالنا اللي حضرت معكم اليوم. ها هو الكريم اللي بالشوكولا، داك الفيرميسيل ديال الشوكولا هكا درنا ليه. المهم راه هي اللي فينات هكا. وهذا اللي بالبنان وبالتوت، دهناه بالتوت تيجي بحال هكا. وهذه ديك الكيكه ها هي اللي بالحامض. البنات داك الكريمه زيدوا السكر معنا، ما جاتنيش حلوه بزاف، جات حامضه يعني زوينه بالنسبه لي. انا ما تنبغيش الحلاوه بزاف، نتوما زيدوا اللي تيبغي الحلاوه بزاف يزيد السكر باش ما تجيش. المهم هي هذه حاجه بسيطه اللي عندي في الدار كنديرو باش ما يجيو الدراري المهم يلقاو هذا الشيء واجد. دابا غيجي راجلي ان شاء الله من الخدمه وغنديروا الكاسكروط. تنتمنى هذا الشيء اللي درت اليوم يكون عجبكم. المهم كيف ما قلت لكم من شويه تديري شي حوايج اللي هما بساط وزوينين، ماشي عاد خصك تكلفي، ماشي اختكم بسيطه وتتبغي تقدم معكم داكشي اللي عندها في الدار. المهم هي نشارك معكم النهار ديالي، الروتين اليومي، النهار كامل ولا نص نهار ولا في الصباح تنبدا معكم من الصباح. المهم داكشي اللي كاين هو اللي تنشاركو معكم، ما تنخبي عليكم والو. داكشي علاش تنخرج تنديكم معايا اي بلاصه مشيت ليها تمشيو معايا. المهم حنا ولينا عائله وحده ما تنخبيو على بعضياتنا حتى حاجه. مرحبا بكم في القناه ديالي، وتنتمنى هادشي اللي درت اليوم يعجبكم حباباتي وخواتاتي. بسلامه عليكم وتهلاو ليا في راسكم بزاف. الى فلوق جاي ان شاء الله. بسلامه، باي باي.